انا قلت اغير صورتي، اسويها صوره واحد من هؤلاء الابطال، صوره الصفحة مالتي اخلي مقاتل اشوس هالشكل، اي اسد يرمي. يلا راح ابدل الصورة، اخليها صورتي. هاي شنو؟ لا يابا، حتى ما بيها عتاد هاي البندقية يا معود، يرميهم بالتفال هذا. بدل بدل بدل، شيلها. كانت احط لك شريط عدد بين طلقات، كانت بس خاتمه ختم العائلة. عمي هو هناك الافعال الزلم الخشنة، هناك افعال الزلم الخشنة، مو هنا عمي، مو لبك صور، مو صورني وانا ما ادري. هسه حط لها طلقات، يا صورك ما يعرف. هاي الختم، اهم شيء الختم مالها. مرات تروح الدائرة يقول لك ختم مائي حتى ما يتزور، هاي خاتمينها الجماعة. هسه فوتوشوب اسوي لها طلقات، فوتوشوب احط لها طلقات. يا بعد روحي يا عيني، ليش تخلون واحد يحكي؟ يقول لك هذا اللي يجبرك على بيعة الجدر.